اليوم درت واحد الحلوى باللوز مهرمش، ها هو تنهرمشو على الطريقة هذه. عندي جوج بيضات والزيت كاس لاروب، الزبدة ديال البواطه، وهذه الخميره دايرها انا ديال العبار، دايرها في قرعه، ولا فاني. هاد الحلوة تتجي زوينة، فيه قبصه الملحة. صافي تنخلط هادي كاس، عندي كاس سنيده ما عامرش، تنخلطو مع الزبدة مزيان تولي بحال ال pommade. وعاد غنزيد عليها داك الكاس ديال اللوز مهرمش، درتها وقلت نشاركها معكم، بسيطة. كاس معامر ديال الزيت، تنخلط كل شيء. تتولي بحال البوماده. دابا غنزيد هاد لافاني، البيض، جوج بيضات، الحلوة زوينة تتجي راه تتخرج. دابا غنخلطها مزيان، نزيد عليها كاس اللوز مهرمش، ها هو دا كاسه صغير ماشي كبير، تتجي زوينة مع ديك التقرميشه، داك اللوز شوية تيكون مهرمش. هنا عندي واحد شوية زيتو، دابا غندير الطحين. الطحين انا هزت ليا 4 الكيسان، هادي خمارة درتها مع معلقه صغيرة، ندير الخميره ديال العبار، دابا نبقى نخلط ونشوف.